ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كله يكون تمام. ناس كتيرة بتسأل أسئلة عن هل هو مجال الداتا دوت فيه شغل ولا لأ، وهل هي حاجة مجرد سنة أو سنتين وبعد كده مش هيبقى ليه أي لازمة في المستقبل. الذكاء الاصطناعي أو الماشين ليرنينج هيحل محل الكلام دوت ولا لأ، يعني هيحل محل البوزيشن بتاع الداتا ولا لأ. وآخر حاجة هنتكلم عليها وأسئلة كتيرة جدا، هل المجال دوت موجود في مصر وعليه طلب ولا الدنيا ماشية ازاي؟ طيب نبدأ بأول حاجة واللي هي هل المجال دوت عليه طلب؟ مليون في المية عليه طلب وعليه طلب كبير جدا. طيب ليه المجال دوت عليه طلب وعليه طلب كبير جدا؟ وهل الطلب دوت في فترة قليلة ولا مكمل؟ لا، الطلب ده بالعكس، كل ما يعدي السنين كل ما الطلب على المجال دوت بيبقى كبير جدا. ليه؟ تعالوا احنا اتكلمنا في فيديوهات تانية عن ايه هي أهمية الداتا وبنستخدمها ازاي وايه المتطلبات عشان تدخل المجال دوت. بس في الفيديو دوت انا عايز اتكلم عن هل هو مجال الداتا دي حاجة بتبقى مثلا مطلوبه في شركات معينه، يعني زي مثلا انت شغال في مستشفى، اكيد مليون في الميه عايزين مثلا دكاتره، عايزين مثلا ناس خريجه صيدله. انت مثلا شغال في شركه عقارات، عايزين مهندسين عشان هم مثلا بيبنوا، مهندسين تخطيط، كل الحاجات ديت. مجال الداتا في المقابل، هل مجال الداتا ليه شركات معينه؟ لا، مجال الداتا ملوش شركات معينه، وفي نفس الوقت حتى ملوش اقسام معينه. بمعنى لما حصل موضوع اللي هو الكورونا او اللي هي الكوفيد، شركات كتيرة جدا بدأوا يشتغلوا من البيت لأن كان في زي حظر أو ما ينفعش أنت تنزل، فالناس كلها بدأت إن هي تشتغل من البيت. فلما حصل الموضوع دوت الشركات بدأت إن هي تلاقي إن عندها مكاتب كتير أو مباني كتير مش مستخدمة، يعني حرفيا مهجورة، ما فيش حد بيروحها على أي حاجة. فقرروا إن هم يعملوا إيه؟ قرروا إن هم يبيعوا المباني ديت أو المكاتب ديت لأن هم كده ما بيستخدموهاش. فبدأوا يعملوا إيه؟ شؤون العاملين او اللي هم الاتش ار بداوا يحللوا الداتا اللي هي لها علاقه بالموظفين، ويشوف مين الموظفين اللي بيشتغلوا من البيت ومين الموظفين اللي لازم يروحوا الشركه، والموظفين اللي هم لازم يروحوا الشركه ايه اللوكيشنز اللي هم بيروحوا ليه او اللي هم بيروحوا او المبنى اللي هم بيروحوا يشتغلوا فيه. ليه عملوا الموضوع دوت؟ عشان خاطر يقدروا يعرفوا ايه المباني اللي مش مستخدمه اللي هم يقدروا ان هم يبيعوها او ان هم مش محتاجينها، فيقدروا ان هم يتصرفوا فيها براحتهم. وفي نفس الوقت بدأوا يشوفوا الناس اللي ساكنين مثلا لو هم هيقفلوا المبنى دوت وهيفتحوا في لوكيشن تاني، الناس اللي بتروح المكتب ايه اغلبيه، يعني كمجموعه او كجروب، ايه اكتر لوكيشن هيكون قريب للجروب ده كله، بحيث ان هم لو هيفتحوا مكتب يبقى المكتب دوت او المبنى دوت قريب من كل الناس اللي هي بتروح تشتغل من المكتب، يعني ما بتشتغلش من البيت. طيب وعملوا كده عن طريق ايه؟ عن طريق الداتا اللي هي عندهم، اللي هي الداتا اللي هي مختصه بالموظفين او الداتا اللي هي مختصه بالناس اللي شغاله جوه الشركه، ببياناتهم شغالين فين اللوكيشن بتاعهم بالظبط، انهي مكتب شغالين فيه. طبعا عشان خاطر هي شركات بتبقى كبيره عندها موظفين كتار بالالوفات، صعب جدا ان هم يروحوا لشخص يقعدوا يسالوه انت ساكن فين وايه الشركه اللي انت وايه الفرع اللي انت بتروحه. فعشان كده هنا بيستخدموا الداتا اللي هم يحللوا الداتا بشكل سريع وبسيط، ويقدروا ان هم يحددوا هيعملوا ايه او هيقدروا ان هم يودوا ناس فين او يفتحوا مكاتب ايه او ايه المكاتب اللي هم يقدروا يتصرفوا فيها او ان هم يبيعوها. هل دي حاجه لها علاقه مثلا بقسم الفاينانس؟ لا خالص، ده قسم حرفيا اتش ار، شؤون العاملين، بيستخدم داتا وبيحللها بحيث ان هم يقدروا يعملوا قرار يفيد الشركه، بحيث ان الشركه تقدر تقلل من المصاريف بتاعتها، ملوش علاقه خالص بالحت او بالقسم بتاع الفاينانس. ودوت من ضمن الاسباب ان انا بشرح ان المجال دوت متوسع جدا وعليه طلب كتير جدا، لان الشركات لما بتيجي تطلب ناس في المجال دوت بيطلبوا ناس في اقسام معينه، يعني في قسم، يعني مثلا انا عايز اعين ناس شغاله في مجال الداتا في قسم الاتش ار، ده بس في قسم الاتش ار. انا عايز اعين ناس مختصه في مجال الداتا مثلا في قسم الفاينانس، ده في قسم الفاينانس لوحده. فمش اللي هم بيبقى عندهم هو تيم واحد، يعني الشركه ما بيبقاش عندها تيم واحد، التيم دوت بيبقى مختص في مجال الداتا، ده بيبقى عامل داتا اناليسيس او بيشغل على الداتا في الشركه كلها. لا خالص، كل قسم بيبقى ليه فريق او ليه تيم معين، التيم ده بيبقى مختص بالداتا اللي مختصه بالقسم دوت، سواء مثلا اتش ار، سواء فاينانس، سواء ماركتنج، سواء سيلز، ايا كان ايه هي. طيب مثلا انا في الشركه بتاعتي انا شغال فيها، انا شغال في شركه تيليكوميونيكيشن، يعني شركه انترنت عامله زي مثلا فودافون او وي في مصر. اول لما جيت اشتغلت في الشركه ديت ابتديت اشتغلت في قسم الفاينانس، كنت شغال على داتا بحلل داتا او شغال على داتا ليها علاقه بالفاينانس، واشتغلت على داتا ليها علاقه بالسبلاي تشين، يعني مختصه جدا بالسبلاي تشين. انا مثلا شغال في قسم اسمه النتورك ديستريبيوشن. لو انت جيت فكرت فيها ايه يعني ايه اللي يخليهم يعني هم يعينوا تيم شغال على الداتا في حاجه قسم مثلا عامل زي النتورك، دول عايزين مهندسين نتورك؟ لا، هي مش كده. هي الفكره كلها ان يبقى في مثلا ايه، يعني مثلا انا مثلا في شغلي انا شغال حاجه اسمها سبيشال اناليسيس، يعني تحليل المكان ذات نفسه.
هم مثلا من ضمن يعني حاجه سهله جدا وبسيطه جدا في الشغل بتاعي، بيبقى فيه اللي هم الاجهزه بتاعه النتورك اللي هي بتوصل النت للبيوت او للعماير او ايا كان ايه هي. الاجهزه ديت بتطلع زي سيجنال، يعني بتطلع زي اشارات. الاشارات دي بتنزل على الديت، بتاخد عباره عن داتا تيجي على الداتا بيز، احنا بناخدها نحللها وبنعرف انهي جهاز مده صلاحيته اللي هي خلاص يعني قربت تنتهي من الاشارات اللي هو بيفرزها او اللي هو بيطلعها. اقدر ان انا اعرف امتى الجهاز دوت خلاص بيموت، يعني حرفيا لازم نغيره قبل ما يحصل له عطله او قبل ما يحصل له اي حاجه. الحاجه الثانيه مثلا من ضمن الحاجات اللي احنا شغالين عليها في السبيشال اناليسيس، احنا بيجي لنا داتا ليها علاقه بالبيوت. يعني مثلا ده مثلا البيت دوت في المنطقه الفلانيه، البيت دوت مثلا متكون مثلا من 20 دور، كل دور فيه مثلا 3 4 شقق. احنا بنعمل اناليسيس نشوف انهي اجهزه مناسبه للبيوت ديت، عشان كل اجهزه بتوزع نت بطريقه معينه. يعني كل اجهزه يعني مثلا في جهاز يقدر مثلا يوصل نت مثلا 30 40 عميل، وفي اجهزه تقدر توصل نت ل 100 عميل. كل حاجه بيختلف طبعا السعر بتاعها. فالشركه بتستخدم الناس اللي شغالين في مجال الداتا ان هم يقدروا يحددوا انهي ماشين مناسب لانهي منطقه ديت. لو انت فكرت فيها دي شغل داتا حرفيا 100% شغل داتا، مع ان القسم اللي انا شغال فيه نتورك، يعني هم اغلبيتهم مهندسين ليهم علاقه بالنتورك، بس هم في نفس الوقت محتاجين ناس شغالين في الداتا يقدروا يحللوا كل الداتا وكل الكم الهائل الكبير من الداتا اللي موجوده، عشان الشركه تقدر تعرف تعمل قرارات من الداتا اللي انا بحللها او من الداتا اللي انا شغال عليها. فده يبين ازاي مجال مثلا زي مجال الداتا متوسع جدا. يعني ممكن شركه جوه في كل قسم جوه الشركه عندهم تيم شغال على داتا، كل قسم عندهم تيم معين شغال على داتا. الاتش ار، الفاينانس، الماركتنج، النتورك، السيلز، كل تيم حتى الاي تي عندهم تيم معين شغال على داتا بس بيعمل اناليسز للداتا عشان يساعد الشركه ان الشركه تاخد قرارات. فلو المجال دوت ملوش لازمه عمر الشركات ما هتتوسع بالطريقه ديت ان هي تطلب ان يكون في تيم شغال على الداتا بيعمل لها اناليسز في كل قسم في الشركه. كانوا جابوا هو تيم واحد بس بيحلل كل حاجه موجوده في الشركه وخلاص. لو الموضوع ما عليهوش طلب او لو الموضوع سهل ان ممكن تيم صغير يعمل اناليسز لشركه كامله ايا كان الشركه دي ايه. ودوت مثال انا اديتكم مثلا في شركه انا شغال فيها في النتورك، يعني حرفيا ليها علاقه بالنت والكلام دوت. اي شركه تانية ايا كان هدفها ايه برضو بيحتاجوا ناس شغالين في الداتا. لو شركه حرفيا ادويه محتاجين ناس بيحللوا داتا، لو مستشفى محتاجين ناس ان هم برضو يحللوا الداتا. مش شرط ان هم يبقوا كلهم مثلا دكاتره او كلهم مهندسين او كلهم مثلا خريجين صيدله، لا بيبقوا عايزين ناس يشتغلوا على الداتا. فمثال مثلا لو انت شركه لها علاقه بمجال الصيدله مثلا تعمل ادويه والحاجات دي، اغلبيه اللي بيعينوهم ناس ليهم علاقه خريجين صيدله عشان في الجزء دوت او خريجين مثلا كليه علوم. بس هل الناس دي تقدر تقوم بعمل مثلا الشخص بتاع الداتا اناليسيز ان هو يقدر يحلل لهم داتا؟ هو يقدر يعمل كده لو هو دارس الكلام دوت، لكن انت بالنسبه لك انت كراجل شغال في مجال الداتا لو هم عينوك انت تقدر تقوم بالمأموريه ديت. انت مش فاهم صيدله بس انت او مش فاهم مثلا علوم او مش فاهم في الحاجات اللي هم بيستخدموها، بس انت في نفس الوقت فاهم ازاي بتعمل اناليسيز، فاهم ازاي بتشتغل على داتا، ودي المهمه. الجزء الثاني اللي هو بيسموه الترمينولوجي او اللي هي التعريفات، هي بتبقى عباره عن زي دوكيومنتيشن او وورد دوكيمنت بيديهولك، بيبقى فيه المصطلحات للكلام اللي موجود اللي انت ما عندكش خلفيه عنه لان ده مش مجالك، بس انت الهدف بتاعك او التارجت بتاعك ان انت بتحلل الداتا اللي موجوده ايا كان الداتا دي بقى ايه. من مستشفى، من شركه نت، من شركه لها علاقه بالادويه، مفيش فرق، المجال واحد او الكارير واحد. فانا بشرح الكلام ده ليه؟ عشان اعرف الناس ان المجال ده عليه طلب كبير جدا، يعني عليه طلب كبير جدا لان الشركات بتعين ناس كتيره جدا في المجال ده في اقسام مختلفه. مش لازم في شركه واحده هو 5 6 اشخاص وخلاص كده، لا لا لا، ده 5 6 اشخاص ممكن مثلا يكون في قسم واحد. شوف بقى الشركه بيبقى عندها كام قسم. فحته ان هل المجال دوت عليه طلب؟ عليه طلب، وعليه طلب كبير جدا جدا، بالذات في امريكا وفي اوروبا وفي كندا وحتى في الدول العربيه اللي هي المتقدمه. الطلب عليه كبير وواسع جدا. هل الطلب ده مثلا في المستقبل هيقل؟ لا استحاله ان هو هيقل ليه؟ طول ما في اللي هو ايه تكنولوجي، يعني في حاجات بتجيب داتا للشركه، الشركه محتاجه ان هي تحلل الداتا ديت عشان تعمل او تحقق الهدف بتاع الشركه. ايه اللي يخليهم ان هم يوقفوه؟ يعني ايه اللي يخلي ده؟ بالعكس انت بتاخد ارقام كتيره جدا جدا بتساعد الشركه من الارقام ديت ان الشركه تعمل قرار او تاخد قرار. ايه اللي يخليهم ان هم مره واحده يفصلوه يقولوا لا احنا مش عايزين المجال ده ملوش لازمه؟ ده بالعكس، ده انت بتساعد الشركه ان هي تحقق اهدافها عن طريق ان انت بتحلل الداتا ديت ايا كان بقى الداتا دي ايه بقى، سيلز، فاينانس، ايا كان ايه هي، بس انت بتساعد الشركه جامد. وبالذات الشركات اللي هي الكبيره اللي هم عندهم داتا مهوله، استحاله ان هم يقدروا يحللوا الداتا ديت
بسهوله كده، او استحاله ان هم حتى ما يحللوش الداتا ويسيبوا الموضوع ماشي عشوائي. لا، ما فيش حد بيعمل الكلام ده في الوقت اللي احنا فيه ده نهائي يعني. ودوت يبين قد ايه نسبه مجال الداتا متوسع جدا، ليه مستقبل كبير جدا، وليه الطلب عليه كبير جدا جدا يعني. طيب هل الجزء بتاع الاي اي او الماشين ليرنينج هيحل محل الجزء بتاع الداتا او الكارير بتاع الداتا؟ لا، استحاله يعني. انت جزء، يعني انت راجل شغال في مجال الداتا ايا كان بقى، داتا اناليست، داتا ساينتست، انت جزء من تكوين الماشين ليرنينج. فازاي هم هيستغنوا عن واحد والشخص دوت هو جزء من التكوين دوت؟ الماشين ليرنينج ده عباره عن ايه؟ عباره عن داتا كتيره جدا بيدربوا عليها الماشين عشان الماشين يقدر يتوقع ايه اللي هيحصل في المستقبل او يعمل البريدكشن. طب وانت شغلك ايه؟ انا شغال على داتا. تعمل ايه للداتا؟ تعمل لها اذا كان كليننج، اناليسيس. طب ما الداتا اللي هم بيدخلوها على الماشين او الجزء اللي هو بتاع تدريب الماشين هو دوت، بياخدوا الداتا يعملوا لها تنظيف ويعملوا لها اناليسيس وبعد كده يبداوا يمرنوا عليها الماشين. يعني ده نفس شغلك. فازاي مثلا الذكاء الاصطناعي هيحل محل الشغل بتاعك وانت اصلا جزء من تدريبه؟ فدي مستبعده نهائي. ودوت من ضمن الاسباب اللي مخلي المجال دوت كبير جدا، ان هو داخل في جزء الماشين ليرنينج. يعني حرفيا صعب جدا ان هم او الجزء بتاع الماشين ليرنينج يحل محل الناس اللي شغالين في مجال الداتا في العموم. دي صعبه جدا زي ما انا ما قلت، هي صعبه جدا. ليه؟ لان انت متدخل في تكوين الماشين. فازاي هيقولوا لك لا شكرا انت؟ طب ومين اللي الماشين ده لما بيحصل له ايرور او بيحصل له مشكله او بيحصل له ان هو عايز صيانه، مين اللي بيقوم بالعمليه ديت؟ ما انت برضو من ضمن الناس اللي بتقوم بالعمليه ديت، لان انت شغال على داتا، الداتا اللي بيدوها للماشين عشان الماشين يقدر يتوقع. انت جزء من عمليه كبيره، استحاله ان هم يستغنوا عنك او ان الماشين يحل محلك. دي صعبه جدا يعني. الجزء الثالث واصعب حاجه واللي الناس كتيره جدا عايز تعرفها، هل المجال ده مطلوب في مصر ولا لا؟ هو انت صعب ان انت تحط قرار او تبني قرار عن ان اذا كان مجال الداتا ده مطلوب ولا لا، وتستخدم مثلا مصر كمثال ان انت يعني تحدد قرارك اذا كان انت تدخل المجال ده ولا لا، عشان عايز تعرف اذا كان موجود عليه طلب ولا لا. ليه؟ لان في عوامل كتير جدا متدخله في مصر ملهاش علاقه اصلا بالمجال بتاع او الكارير بتاع الداتا ده في العموم. في ازمه اقتصاديه، في نسبه بطاله عاليه جدا، فما ينفعش ان انت تاخد كارير او مجال زي الداتا او الكارير بتاع الداتا وتقول هل هو عليه طلب في مصر ولا لا. لان حتى لو عليه طلب في مصر في نسبه بطاله كتير جدا. يعني في ناس كتير جدا خريجين من هندسه وخريجين من كليه تجاره وخريجين من طب ومش لاقيين شغل. يعني معنى كده ان المجالات دي ملهاش لازمه؟ لا طبعا، المجالات دي كبيره جدا ومرتباتها كبيره جدا وليها لازمه بكل تاكيد. بس الوضع الاقتصادي بتاع مصر بيحكم ان المجالات دي ما يبقاش ليها لازمه جوه مصر، لان في ازمه اقتصاديه. فلو انت هتبني قرارك عن ان هل المجال ده مطلوب ولا لا بان انت تحكم على المجال دوت من ناحيه مصر، يبقى ده زي ما بقول لك ايه، حكم مش عادل شويه. لان انت الموضوع داخل فيه عوامل كتيره جدا، مش قصه هل المجال ده مطلوب في مصر ولا لا. طيب ما هو برضو السؤال مهم، هل المجال ده مطلوب في مصر؟ المجال مطلوب في مصر. ليه؟ لان كل الشركات دلوقتي في مصر عندها داتا، هم محتاجين ناس تحلل الداتا ديت عشان يقدروا يحسنوا حتى يعني يعملوا فلوس. يعني ما هي الشركات دي هدفها ايه؟ ان هي عايزه تعمل فلوس. هتعمل فلوس ازاي من غير ما يبقى عندها خطه تقدر ان هي تبني عليها مستقبل شركه؟ فمحتاجين ناس تحلل الداتا دي. كل حاجه دلوقتي بقت متكتله في هيئه داتا، متكتله في هيئه بيانات. اقرب مثال على كده ان المجال ده في مصر عليه طلب او حتى جاي في المستقبل، يعني ادوا له مثلا سنه او سنتين وفعلا هيبقى عليه طلب كبير جدا. انا مثلا لما كنت عايش في مصر من 6 أو 7 سنين، كان نادرا جدا لما تلاقي واحد معاه اللي هو الديبت كارد او الكريدت كارد او حتى بيستخدمه. يعني ممكن يبقى معاه بس حتى ما يستخدموش. كان كله بيتعامل بفلوس، بكاش، يعني يدفع فلوس وعادي. فاهم؟ دلوقتي اخر مره نزلت مصر كان مثلا من 4 أو 5 شهور، كان كل الناس بنسبه كبيره جدا، بتتكلم بقى بعد 6 سنين، كل الناس دلوقتي بنسبه كبيره بتستخدم الديبت كارد او الكريدت كارد. محلات كتيره جدا دلوقتي بداوا يستخدموا الماشين اللي انت بدل ما تدفع بكاش تدفع بالكارت. طيب دي ايه علاقتها بالديتا؟ دي داتا، يعني دي داتا معلومات البنك بياخدها، بيقدر ان هو يحللها عشان يقدر يحسن من المنتج. كستور او كمحل مثلا بيبيع منتجات عاديه، اكل وشرب، بيستخدم ايه؟ بيستخدم الكلام دوت ان هي داتا، يقدر ان هو يستخدمها، يقدر يشوف ايه اكتر حاجه مطلوبه من العملاء بيشتروا ايه، العملاء محتاجين ايه، في وقت الصيف بيحتاجوا ايه، في وقت الشتاء بيحتاجوا. دي داتا كبيره محتاجه ان هي تتحلل عشان الشركه تقدر تحقق منها الاهداف. ودوت اكتر حاجه تبين ان المجال ده في مصر جاي. يعني هو ممكن ما يبقاش عليه الضغط الفظيع دلوقتي، بس هل هو جاي ولا لا؟ اكيد طبعا جاي، لان كل حاجه دلوقتي بقى داخل فيها الجزء بتاع التكنولوجي، الجزء بتاع السهوله. الموبايل، اطلب من على الموبايل. لما تيجي مثلا تشتري حاجه لازم تعمل سكان للباركود عشان يشوفوا المنتجات اللي بتتباع ايه اكتر منتجات بتتباع. كل دي داتا، ما فيش حد مش هيقدر ان هو يستخدم الداتا ديت ويحللها ويطلع منها معلومات
من غير ما يعين ناس شغالين في المجال دوت. فكل دي ديتا محتاجه ان هي تتحلل. بس هي المشكله كلها في مصر ان اللي زي لك ايه، المعروض اكتر من المطلوب. يعني ناس كتيره عايزه تشتغل في المجال دوت مثلا، او ناس كتيره عايزه عندهم المؤهلات ان هم يشتغلوا في المجال ده في مصر، بس في نفس الوقت الجزء المطلوب او الشركات اللي طالبه قليله. ليه؟ لان انا قلت ليه عوامل كتيره في حته ان الاقتصاد بتاع البلد واقع، فيها حته فهلوه برضو شويه. الشركات يقول لك انا بدل ما اروح ان انا اعين 5 6، طب ما انا ممكن اعين 2 بس وهم حرفيا يقوموا ايه بفحت وردم كل حاجه يعني. فليها اجزاء مختلفه بعيده عن هل المجال ده مطلوب ولا مش مطلوب. دول مثلا زي الدول العربيه زي قطر، الامارات، السعوديه، هل دولت ما بيعينوش او ما بيطلبوش ناس في مجال الداتا؟ اكيد طبعا بيطلبوا كتير جدا. ليه؟ لان هي دول متقدمه، الاقتصاد بتاعها شغال كويس، فعايزين ناس، بيطلبوا ناس كتيره. من ناحيه تانية طبعا مصر عشان الاقتصاد واقع وفي ازمه اقتصاديه وفي ازمه في الدولار، فاكيد 100% الطلب مش كتير، فاهم؟ فما ينفعش ان انت تبني قرارك عن بلد مثلا، عن كارير زي مثلا كارير الداتا وتستخدم فيها مثلا مصر كمثال. لان انت لو استخدمت كده يبقى معنى كده كل حاجه في مصر مش مطلوبه بقى. يعني معنى كده الدكاتره مش لازم يبقى دكتور، والصيدله مش لازم يبقى الصيدلي، ولا المحاسبين ولا اي حاجه، لان ما عليهمش طلب. انت بتشوف ناس خريجين كليه تجاره محاسبين شغالين على كاشير. يعني هل هو ده شغله؟ لا مش ده شغله، بس هو ما فيش طلب. معنى كده ان مجال المحاسبه ده ملوش لازمه؟ لا خالص. اكيد طبعا مجال المحاسبه عليه طلب، بس الازمه الاقتصاديه اللي موجوده في مصر مخليه ان الطلب على مثلا قسم المحاسبه او على مجال المحاسبه قليل. ما تقدرش ان انت تعمل حاجه، هي ازمه اقتصاديه ما تقدرش ان انت تتدخل فيها يعني. طيب لو انت هتسالني طب انا اعمل ايه، انا من وجهه نظري ان المجال ده جاي. لو مصر في المجال ده دلوقتي مش كويسه او ما فيش طلب عليه كبير، كان اديله كمان سنه او سنتين، لان الداتا بتكبر، الاستخدام التكنولوجي كتير جدا جدا، حتى بقى كتير دلوقتي في مصر، فكميه الداتا بقت كتيره جدا، فغصب عنهم لازم يبداوا يدخلوا المجال ده بشراسه. يعني لازم يدخلوه جامد، هيتطلب منهم ان هم يدخلوه غصب عنهم، لان في داتا كتيره. ما خلاص بقى ما فيش شغل الورقه والقلم والكلام دوت، الموضوع ده خلاص انتهى. فبقت كل حاجه بقت عباره عن داتا، بيانات، فغصب عنهم ان هم لازم يدخلوا المجال دوت. فانت تعمل ايه؟ ان انت زي بقول لك ايه، تتعلم المجال دوت وتحسن نفسك فيه بدام ان انت حابه، او بدام ان انت عايز تدخل المجال دوت، بحيث ان يوم ما يجي يطلبوا ناس يبقى انت زي بقول لك ايه في وضع استعداد. يعني انت جاهز ان انت تقدر تقدم. ليه؟ عندك المؤهلات، بتعرف ان انت تشتغل، فاهم المجال كويس جدا. يوم ما يجي يطلبوا على الاقل هيحطوك اولويات لان انت راجل فاهم. لكن هتستنى لحد لما المجال يبدا يطلب وبعد كده تبدا تتعلم، يبقى انت كده بتقلل فرصك ان انت يكون اولويات، لان هيبقى في ناس هيبقوا اولويات فهينطوا في اول الصف، فاهم؟ فانت يستحسن ان انت تبقى جاهز بحيث ان لما يطلب تكون انت في اول الصف مطلوب، فاهم؟ وهي دي صراحه وجهه نظري، ان انت ممكن تخليك في الكارير بتاعك اللي انت شغال فيه زي ما انت، وفي نفس الوقت مرن نفسك ان انت لو عايز تعمل شيفت كارير او عايز تشتغل في كارير زي مجال الداتا بالذات لو انت حابه، وتبدا تتعلم وانت في نفس الوقت في نفس الكارير بتاعك، مفيش اي مشكله، لحد لما تيجي الفرصه المناسبه. يوم ما تيجي تقدم يبقى انت على الاقل جاهز. لكن ما تستناش ان انت خلاص لما يبدا بقى الطلب على الكارير دوت هبقى انا ساعتها بقى ايه ابدا اهتم بمجال الداتا، ابدا ادرس مجال الداتا. لا، يبقى انت كده بتقلل فرصك ان انت تكون اولويات ان انت تدخل المجال دوت. فخلاصه الموضوع دوت، هل المجال مطلوب جدا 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 في دول كتيره جدا، امريكا وكندا واوروبا وجميع الدول العربيه. هل المجال ده في المستقبل هيكبر اكتر من كده مليون مره، لان الكميه الداتا اللي موجوده مهوله، والجزء بتاع الماشين ليرنينج ما يقدرش ان هو يحل محلك كواحد شغال في مجال الداتا. دي صعبه ودي استحاله، لان انت جزء من عمليه تدريب الماشين، فما دي صعبه جدا ان هو يحل محلك. الحاجه الثالثه والاخيره، هل المجال دوت موجود في مصر؟ موجود في مصر بس بنسبه قليله، وديت متدخل فيها عوامل كتيره جدا باللي هي الاقتصاد وكل الازمات اللي موجوده. بس المجال دوت موجود في مصر، موجود في مصر، وانا متاكد ان المجال ده كمان سنه او سنتين هيكبر جدا. واكبر دليل على كده ان في كليات كتيره جدا دلوقتي بدات تدرس المجال دوت. زمان ما كانش فيه الكلام دوت. كون ان الكليات تبدا تعمل اقسام ان هم بدا يدرسوا الجزء دوت في الكليات، يعني معنى كده ان هم عارفين ان ديت منهج او ان ديت حاجه هتبتدي ما فيش غنى عنها يعني. فانا ممكن نصيحه للناس اللي هي بتسالني من خبرتي او من اللي انا شايفه، المجال ده كبير جدا، ولو انت فعلا حابب المجال دوت الحق ابدا فيه والحق ادخل المجال دوت، بحيث ان لما يبدا الطلب عليه يبقى كبير تكون انت من اولويات المطلوبه. دي صراحه وجهه نظري.
دي كده تبقى نهايه الفيديو، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. لو انت شايف ان الفيديو مفيد وان انت فعلا بتتعلم، ما تنساش بس تعمل سبسكرايب وتعمل لايك عشان كل الناس اللي مهتمه بالمجال دوت تقدر بسهوله تلاقي الشانل، عشان الالجوريزم بتاعت اليوتيوب يقدر ان هم يعمل لهم ريكومنديشن للشانل دي. شكرا جدا واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.